والله زعلت منك يا ورد، يعني بيسان طابخه ومتعذبه كرمالك وانت ما اكلت ولا لقمة. والله مالي نفس حط لقمة تمي، شو بدي اعمل؟ على كل الاحوال يسلموا ايديك. بيسان، انا من وقت ما جيت ما حكيتي معي ولا كلمة، شو؟ كأنك متضايقة مني؟ لا عادي. لا مو عادي، لحظة لحظة. إن شاء الله مفكرة إنه طلقت شام وأنا عم بضحك وألعب. بتعرفي قديش بحبها؟ أنا طلقتها وأنا مجبر. شوف ورد، ما دام فتحت الموضوع أنا رح جاوبك. تفضلي. مين قال لك الكرامة محتكرة بس على الرجال؟ لا، المرأة كمان عندها كرامة، وما في مرأة على وش الأرض عندها شوية كرامة بتقبل إنه تنضرب. برافو. وبعد الشيء اللي عملته شو بتتوقعي مني؟ اطلع فيها وابتسم لها ولا برافو؟ وحدة عم تجي تقول لي أنا أجهضت، شو بدك يعني أعمل؟ أنا شام بعرفها كتير منيح، لو ما أنا شايفة إنه الطريق بيناتكم مسدود ما كانت عملت هيك. بس أنت ما بتعرفي التفاصيل تبعها. شبك ورد؟ خير خير، شبك شو في؟ لا لا ما في شيء، بس لمع راسي هيك فجأة. طيب لازم تشوف دكتور. لا لا ما في داعي. لا دكتور. شو ما في داعي؟ لا أنا قايم غير أوعي وراجع لك. يلا. يا رب.